السلام عليكم، معكم ماستر فلو على ستريت ارت توب تي في. شنو كتعني السموع عليه؟ السموع عليه سيدي، كنت مع الدراري في الاستوديو وخرجاتها بحال ما هكاك وعجباتني حيت ما عندها حتى شي معنى، فهمتيني؟ كتقول لصاحبك عطيني داك السموع عليه، فهمتي؟ ولا كتقول اجي حكا في راسك السموع عليه جا البارح، فهمتي؟ فين ما حطيتها كتصدق. عجباتني وانا ندخلها ماستر فلو AKA السموع عليه. فين تصور الكليب وكيفاش دازت الاجواء ديالو؟ الكليب الاخر سيدي تصور في، كان راه يتصور هو هنايا في الصراحة، هاد الدراري اللي تلاقيت معاهم، المهم قال لك باش نبدلو شوية، فهمتي؟ علاش هذوك اللي برا تيجيو يصوروا عندنا وحنا ما نمشيوش حتى حنا نبدلو شوية المنظر. مشينا في باري، هذاك واحد البلاصة كاينه في باري نوازي لو غران، هي فين دار هانجر جيم. المهم عجبني الديكور وداك الشيء وصافي، تما فين درنا السرية. اجواء دارت كانت عائلية حيت الدراري اللي خدام معاهم تما اي تيك ميوزك، الله يعمر لهم الدار، و humainement و artistiquement، فهمتيني؟ ماشي غير وحده. donc داز داكشي بحال الخوت، كنا شادين ستون، فهمتي؟ ما نكذبش عليك، ما تتحسبش ملي تتكون باغي دير شي لعيبة، فهمتيني؟ اللي عزيزه عليك ولا اللي بغيتيها توصل ليها في واحد ال niveau، ما تتبقاش تحسب. donc ماشي بوحدي bien sûr اللي كنت فيها، راه بنادم راه داكشي ديال القسامة، فهمتيني؟ بنادم كيتفارض. ودايور اي تيك ميوزك عاونوني بزاف، donc خداو فهمتيني partie كبيرة من داكشي، سهلوا عليا المأموريه، خلاو ليا داكشي اللي تنعرف ندير ديال الاستوديو، وهما تكلفوا بداكشي اللي تيعرفوا يديروا. بغينا نعرفوا سبب ظهور rappeur نيسيو معاك في الكليب. نيسيو نعاود لك بحال الخرافة، داكشي ديال الله. كنت انا مشيت لتما، دوزنا النهار الاول ديال ال tournage، ملي لحت التصويرات وداكشي ديال سناب شات وهادي، شافهم قال لي يا خونا راه الا كنتي مازال في باري راه غادي ندوز، راه غدا ان شاء الله غنهبط. وحنا كان عندنا ال deuxième jour ديال الكليب. donc قلت ليه موت ملي تهبط، عيط ليا. donc هبط مشى حط ال paquetage ديالو، عيط ليا، تلاقينا، جا عندنا ال tournage. المهم تما فين بانت الفكرة ديال المفاجاة اللي غتشوفوها ان شاء الله عما قريب. قلتي واحد الجملة وبزاف ديال الروابط تقرصوا. ربينا كلاب ملي داروا نياب داروا عضو مالك. d'ailleurs هاد اللعيبة خصنا نقولوها وخصها تكون واضحة. هاد العبد الضعيف ولا كاع la première génération ديال الروابا في المغرب، المشكل اللي كان عندنا ماشي هو نبداو كل واحد شكون اللي واعر من الاخر، المشكل اللي كان عندنا هو بنادم يولي يعترف بالراب. donc la bataille ديالنا حنا كانت باش يبان الراب وباش ديك اللعبة يعترف به، والحمد لله نجحنا في التويشيه، فهمتيني؟ دابا ولات المهم مع احتراماتنا للدراري، mais كيبان ليا بحال كل تيضرب على راسو. donc انا كما بشحال هادي ما كنت كنضرب على فهمتي، كندوي على ال mouvement ولا كنهضر على راسي واللي معايا، حتى ال morceau راه كنهضر على راسي واللي معايا، فهمتيني؟ donc هاد اللعيبة ديال كتعاون مع بنادم راه ما طراتش ليا غير انا، راه هادشي راه كي جي برود، راه شحال من واحد بان تما ها تيتشهر شي شوية تيقلب عليهم وجههم، فهمتيني؟ donc كاين انا، كاينين دراري اخرين صحابي، وكاينين وحدين اخرين اللي ملي سمعوا ديك اللعيبة حسوا براسهم حتى هما كاينين شي وحدين اللي داروا معاهم نفس ال plan. في الاول فهمتيني كتعاون مع بنادم ماشي ما تتسناش منه يقول لك شكرا ولا يدير لك الاشهار، ولكن داك le respect ملي تيبقى فهمتيني شي حاجة. انا لحت اللعيبة، داكشي طاح ليا بحال مكاك، فهمتيني؟ جا الالهام هبط ليا دوك الهيلاله بحال مكاك، حطيتها اللي جات قدو يلبس. واش روابا ديال دابا طيحوا عليكم السوق نتوما القدام؟ دابا شنو هي طيحوا عليكم السوق، فهمتيني؟ باش نكونوا واضحين، حيت هي normalement، حنا هاد la génération اللي كدوي عليها، الكونسيرات و les festivals اللي ضربنا باقي ما ضربهم حتى واحد، فهمتيني؟ حنا راه كنا كل سيمانه minimum تضرب scène في شي قنت. donc اش من سوق تدوي عليه، فهمتيني؟ راه ما كاين حتى شي سوق في المغرب. شنو هو غتقول لي ال views، les vues راه تيتشراو، راه كاين l'auto-like، راه كاين دوك les multi-channel network، المهم اللي ما كيعرفهمش راه كاينين، عطاهم الله، راه تمشي عندهم تتحط لهم ال contenu ديالك ولا la page ديالك، تيوليو تيطلعوك مع شاروخان، تتولي الكليب ديال شاروخان وتيحطوك تحته. donc automatiquement لا كليكا شي واحد على شاروخان تيقدر يكليكي عليك حتى انت. donc هو راه ما مسوقش لك وما تيعرفكش كاع شكون نتايا، ولكن تحسبات لك هذيك ال vue. هادوك ال MCN كاينين الدراري اللي معاهم تيطلعوا لهم les vues، ولكن ça veut rien dire، فهمتيني؟ ملي كتقول طيحوا عليكم السوق. من اي ناحيه، فهمتيني؟ راه ما كاين لا العاقه لا والو، فهمتي اش بغيت نقول لك؟ وهذوك ال MCN ملي تيكونوا دوك 3 المليون ديال les vues ولا فهمتيني بزاف ديال les vues، ملي كيجي راه تيقسموا معاك، donc تيخسروا عليك وتيديوك شويه، المهم تيديوك شوية رزقك ويا غادا، فهمتيني؟ donc اول حاجة ما كتبانش لي انا تطيح السوق، حيت اي واحد دار شي حاجة زوينة انا personnellement تيعجبني، واش فهمتيني؟ donc ماشي واحد ملي غادي يدير شي لعيبة وغدير boum ولا غير ما ندويش على دير boum، حيت كما قلت لك انا بالنسبة ليا ماشي ميزان اللي غادي فهمتيني نعبر به l'artiste. راه سينا راه كدير boum، فهمتيني؟ راه غا بزاف ديال فهمتيني كيحيد سروالو يدير boum، فهمتي اش بغيت نقول لك؟ donc هذيك la notion ديال طيح عليك السوق ما طيحش لي السوق، انا بعدا شخصيا، وحدين اخرين تقدر تكون عندهم هاد اللعيبه، انا ما تنحسش بها نهائيا. كاينين بزاف ديال الدراري الجداد اللي ما تنشوفهمش انا من هذا المنظور اللي قلتي، راه تيبانوا لي دراري زوينين جايين بداكشي الهيد ديالهم بخير، الله يكمل عليهم والحياه. مصطفى، علاش كتعطل باش تلوح les morceaux ديالك؟ تنتعطل لحاجة وحده، ما نكذبش عليك، هي راه ماشي manque d'inspiration ولا شي لعيبه، c'est plus الوقت، فهمتيني؟ هاد العبد الضعيف هذا اللي تيدوي معاك عنده مسؤوليه، فهمتيني؟ شحال هادي ايامات كازا كرو وداكشي كنا يلا حطينا خدينا الدبلوم والحياه، ما كاين حتى شي حاجة من غير الراب، donc كنعرفوا كنحلوا عينينا في الاستوديو كنسدوهم في الاستوديو، donc كنتي يوميا فهمتيني تتخدم الموسيقى. دابا لا، بنادم دار une petite famille، فهمتيني؟ ولاو عندك وليدات، وليتي عندك دار تصرف عليها، تتخرج كتدبر على التويشيه باش كتصرف على عائلتك. وانا ما بغيتش نصرف على عائلتي من الموسيقى ولا من الراب، هذه من فهمتيني من ديما كانت عندي في راسي، كنت باغي نصرف عليها من شي لعيبة اخرى. الموسيقى كنديرها حيت كنبغيها، ما باغيش ديك اللعبة الموسيقى ت conditionner ليا حياتي، ولا ديك اللعبة الا ما كما قلتي ما درتي شي لعيبة ما تمشاتش ولا هادي ناري صافي قوادت ما كاين والو. donc je préfère الموسيقى ما تكونش هي اللي تحتم عليا نديرها باش نتخلص، كنديرها وقت ما بغيت. donc مهلي في عائلتي، مهلي في وليداتي، شاد الستون والحياه، ملي تيبقى ليا شي وقيته تندخل للاستوديو. عمر ما الراب ما كان profession ديالي، فهمتيني؟ ما عمرو من ديما. انا بعد المرة شحال هادي كاين شي واحد ملي تيقول لي انت artiste، تنقول ليه اسمح لي انا ماشي artiste، حيت بالنسبة ليا باقي ما كاينش le statut ديال l'artiste في المغرب. نهار تولي كدير شي لعيبة تتعيشك فهمتيني، وداك الشيء ديال فهمتيني الحديد ديرو بداك الشيء ديالك والديور ديرو بداك الشيء ديالك، هنا تقدر تقول راه كاين le statut d'artiste. هذا c'est en général ماشي عليا انا. اما انا من ديما الموسيقى ماشي هوايه، حيت ملي كتجي بز منك خصك دير شي حاجة professionnelle باش تعجب، donc ماشي هواية ولكن واحد المتنفس ديالي اللي كنمشي ليه تنفرغ فيه السريولات. OK، علاش ما بقيناش كنشوفوا كازاكرو؟ كازاكرو ضربوا مع بعضياتهم 10 سنين ديال la carrière، منها كونسيرات، سافرنا مجموعين، ضربنا لعيبات برا الحياه، فهمتيني؟ الكليبات وداك الشيء. donc 10 سنين راه الله يجعل شي بركة اي حاجه، حيت حتى هاد العبد الضعيف واحد النهار راه غنحبس الموسيقى، غتوصل صافي غتضرب، غنحس براسي ضربت داكشي اللي باغي نضرب في الموسيقى، خصك تفرغ لشي حاجة اخرى، فهمتيني؟ الدوام، فهمتيني اش كيقولوا، الدوام لله سبحانه وتعالى، اي حاجة عندها بداية ونهايه. كازاكرو كمجموعة كانت عندها واحد البدايه، دوزنا واحد 10 سنين واعره، فهمتيني؟ ما يمكنش تتخيل قداش. جات واحد الوقت، quel que soit فهمتي الاسباب، كان يقدر ما يكون حتى شي سبب، ولكن كتجي وكتقول لي الله يعاون الله يعاون في الموسيقى، ولكن باقيين خوت الحمد لله. الشحطره يلاه شفتو هاد الايامات، كابريس تا هو la même chose، جاو يلاه كنت معاه البارح. الا قلت لك الشحتمان وكابريس شكون تختار؟ الشحتمان وكابريس ما نختارش منهم واحد، فهمتيني؟ c'est vrai que عرفت الكابريس اكثر من الشحتمان، كابريس عرفتو قبل من الشحتمان، ولكن كيبقاو بجوجهم عندي معاهم واحد التاريخ. عندك الكاب الشحط دي OK، انا بالنسبة لي هذوك الناس العائله، فهمتيني؟ حيت عرفوا ليا كلشي، عشنا مع بعضياتنا، فهمتيني؟ الطالعه والهابطه، ما يمكنش لك فهمتيني تفضل واحد على واحد، ارفض. ولينا كنشوفوك في les pubs مؤخرا، واش نقدر نقولوا باللي ماسطا باع الماتش؟ خاصك تعرف ان اول حاجة ماشي غيجي يضرب مع les pubs، ثاني حاجة كنتحدى المخيره الصاد، اتحدى اي rappeur. جات عنده une marque محترمه وقالت لي راه ضرب معنا شي لعيبه، وعطاتو القرمومه وقول لي لا، ما نبيعش الماتش. راه ما كايناش. اولا ما غتسميهاش بيع الماتش، هذه هي الاولى. وثانيا كاع اللعيبات اللي ضربت انايا، ملي تجي عندي la marque كيكون الشرط الوحيد اللي عندي هو ان هذاك الشيء اللي غندير معاه يكون كيحترم داك الشيء اللي انا معروف به. حيت الا جيت نقول لك شحال ديال العروض وداك الشيء اللي جاو واللي ما بغيتش نديرهم حيت ما غاديش مع داك الشيء اللي كيدير ماستا، راه كون جيت راه نبقى نضرب، فهمتيني، غنبيع الماتش ديال بصح. ولكن اول شرط كيكون عندي هو ان هذيك la collaboration اللي غندير مع ديك la marque ولا هذه تكون عندها علاقة ب le milieu، فهمتيني، urbain، فهمتيني، بالراب. والمخير في les artistes في ميريكان اللي كيعجبونا وداك الشيء، ملي كتجي une opportunité مع اديداس ولا مع اللي كاين راه تيضرب معاهم معلم، فهمتي، ça n'a rien à voir. وكما قلت لك، اي واحد كيقول حكا راه فلان تيضربو هادي، راه هو ما كراش الداخل ديالو. يجلس دابا الا كان كيشوف فيا، يجلس مع راسو يقول انا مريح، جات عندي une marque وقالت لي قطع، فهمتيني، حطات لي السريولات وخصني نضرب شي لعيبة في داكشي اللي كندير انايا، واش غنقول لها لا؟ الجواب راه عند كل واحد. شفناك في لقطة كليب ديال كازافونيا، واش كنتي مورا الشهرة ديال ديزي دروس؟ شوف، هاد اللعيبة هادي هي مغلوطه، مغلوطة beaucoup، فهمتيني، مغلوطة بزاف. حيت انا ما تنحملش شي واحد يجي مثلا كيما بيك في واحد ال morceau بكل تواضع قال ان راه voilà راه الماستا راه كنت طن، ولكن كيجي بنادم كيقول لك راه هذا راه هو اللي بين بيك. ما كايناش هذا. بيك هو اللي دار راسو، دروس هو اللي دار راسو، اي واحد في الدراري اللي كاينين دابا هما اللي داروا راسو. حيت واخا تكون انت ما عرفتش اش غتعطيه، الا ما كانش عنده هو le talent، الا ما كانش talentueux، والله ما يدير شي لعيب. donc دروس ماشي l'apparition درتها حيت كنا تلاقينا، حيت سجل كازافونيا هنايا، جابوا ديك الساعة ما كنتش كنعرفو، كان جابوا كي وتلاقينا، sympathisينا، قال لي اخويا انت من الناس اللي كنحترمهم، قلت ليه مرحبا، احترام متبادل. سجل ال morceau، دار الكليب et voilà. donc خدمنا هادي apparition، مشيت عندهم درت apparition عادي، فهمتيني، زعما tranquille. après ال morceau زوين، راه ماشي ماسطا بان فيه، فهمتيني، morceau زوين دار boom، فهمتيني. والدليل هو ان اللعيبات اللي دار من بعد ما فيهمش انا، فهمتيني، واخا هكاك، فهمتيني، فرقعوا. donc خونا le talent اللي عنده هو اللي دارو، ماشي انا وماشي شي واحد اخر. غنستفكم كاملين فوق الشوال، واش هادي ماشي قلة احترام للروابا القدام؟ شوف، خصك تعرف ان ال rap game كون سبع وكون، فهمتيني، هو دار ال morceau ديالو وقال لك شتكم كاملين، شتكم فوق. انا personnellement ما حسيتش بيه كيدوي عليا، فهمتي. بغيت نقول لك راه بنادم اللي تيكون فيه شوية الانقراص هو اللي تيتقرص شي شويه، فهمتيني. تقرصتي غتلوح حتى انت، غتحط واحد ال morceau، كون سيدي مولاي حط morceau واعر وقول الروابا كاملين تنحطكم في الفورنو ولا تقول اللي بغيتي، فهمتيني، وكل واحد حر في راسو، فهمتيني. انا كنظن من حقه يقولها. من الاخر، اي rappeur من حقه يقول لك انا اللي في شكل، فهمتيني. après كل واحد و la vision ديالو، فهمتيني، كل واحد كيفاش كيترجم اللعيبات ديالو. ماسطا، كي جاك هاد العيد؟ ستريت ارت، كنتمنى لكم مسيره موفقة ومرحبا بكم في اي وقت. استوديو ديالكم، جيو كاميرا ولا بلا كاميرا، مرحبا. هي ما تنساوش تلايكيو la page ديالنا في الفيسبوك وتابوناو عندنا في la chaîne يوتيوب. ميرسي، شكرا.